عسلامة جمهور نجم الرياضي الساحل العظيم أينما كان في تونس خارج الوطن. اني تو في كيوسك ماشي الخدمة الجربة ان شاء الله، كيوسك اللي بعد péage تاع مساكن. حبيت نعمل فيديو هذيا باش نبارتاجي معاكم اللي نسمعوا فيكم برشا. donc في ال site باش تلقاو ان شاء الله des cases هيك تنزلوا عليهم. ال case الاولانية هي vous cliquez باش تلقاو les 300 cases نتاع l'engagement نتاع 50 abonnements. هذه باش تحقق كيما علاش حطينا des cases، خاطر ذكرنا في الحملة نتاع عمناول 300 cases تاع 20 مليون، المرة هذه 300 cases تاع 50 abonnements برك. donc فما deux cases déjà باش نحطوا اساميهم، هما ال case نتاع café mondial، وعندنا ال case زاد اليوم الصباح كلمني خويا وصاحبي وعشيري الرئيس محمد بودرباله، الحارس السابق نجم الرياضي الساحلي العظيم. قال لي خويا ماك تعرف يحب البحر وحياته بحر وحما وكل شيء، donc s'est engagé، il y aura 50 abonnements chinois من الصياده نتاع بورت سوسة. donc تحية لهم الكل، تنطل عليهم وكل شيء. فما زاد ماريو شفناه زاد كيف كيف engagé، وفما سامي كلموه، يمكن فما ستة سبعة engagés وكلموا برشا عباد اخرين mais pas d'engagement. احنا شنو باش نعملوا؟ نحطوا الحوايج، نحطوا مثلا كافيه نتاع حي الرياض مونديال، نحطوا les pêcheurs نتاع ال port نتاع سوسة، نحطوا ماريو، وتو تلقاهم في ال site les engagés. باش نعملوا une fois تصبوا الفلوس في ال compte تولي خضراء، ومن بعد احنا نمشيو للعباد نهزوا les abonnements تاعهم. donc احنا نعملوا عليكم برشا حكاية هذيا، تشوفوا بال case بشوية بشوية بشويه. ريت حتى بعض الصفحات عملوا l'engagement هذيا ونشجعهم، يعطيهم الصحه، يكون دور نتاعو ايجابي. يشوف صفحة يكون دورها ايجابي باش تعاون l'Étoile réellement تلم العباد، هذه حاجة باهيه برشا زاده. mais نحب زاده نشوف les anciens joueurs، c'est important نداء les anciens joueurs. علاش؟ خاطر les anciens joueurs ياخذ مثلا، ونحبهم ياخذوا شنو الحقيقة نتاع ربي، خاطر شنو نحبوا معبي ال façade وهذاك très important. كي ياخذ 50 abonnements شنو 120 دينار، 6 ملايين. ما نتصورش ان ancien joueur باش ياخذ 50 abonnements ب 120 دينار برشا عليه 6 ملايين. donc نداء للاعبين القدامى النجم الرياضي الساحل العظيم باش ياخذوا des cases نتاع 50 abonnements شنو ب 120 دينار، ونتصور اللي فما برشا منهم قاعدين باش ياخذوا اكثر من case نتاع 50 abonnements، نجم ياخذوا 100 و150 و200، ما يسالش، على الاقل يكون اسمه مقيد في الحكاية هذه. حبيت زاده نعقب على احنا كي نقولوا راهو dossier تسكر، راهو تسكر معناها فلوس لميناها، راهو معناها مثلا اوميغا لمينا الفلوس، mais كيما تعرفوا فما des procédures administratives، banque centrale. ومن المنبر هذا نحب نحيي برشا السيد محمد سويلم، كاتب عام نجم الساحل العظيم، اللي هو رجل دولة و ancien cadre في ال banque centrale، والحاج الغزي زاد اللي كنت نلتجا له كل مرة خاطر عندي ثقة فيه كبيرة في الشيء هذايا. زوز قاعدين sont en train de traiter dossier، une fois يخلص يتعدى تو نعلموكم اللي هو تسكر réellement. mais احنا نقولوا تسكرنا ال dossier معنا لمينا له فلوسه. كيف كيف زاد سي احمد بريش نعملوا virement ان شاء الله اول الجمعة الجايه، وكل ما تلم فلوس نعملوا virement، نقول لكم راهو ال virement تعمل par rapport à ça. donc جمهور نجم الرياضي الساحل العظيم نعملوا عليكم، راهو صدقوني rapidement التحدي هذايا نتاع l'engagement نتاع 50 abonnements معناها راهو نجموا نعملوا rapidement. نحب القهاوي الكل، ما عادش الحوانت، اللحوم الكل، البلايص الكل، حتى اللي في المعامل، اي واحد في معمل مثلا نحب باش نسبقوا نربحوا الوقت يكلمنا. اكون numéro نتاع سامي جيلاني، خونا يعطيه الصحه، ربي يفضله ربي يخليه، عامل مجهود كبير، ويقول اني je m'engage باش نلم في المعمل هذاك ولا في الشركة هذيك. donc احنا رانا نتعاونوا مع بعضنا باش نربحوا الوقت، وكان rapidement من هنا نهار 30 جوان نكملوا 300 cases هذه نتاع l'engagement. وفي الموضوع نحكي par rapport les litiges، بالطبيعة المريول هنا قاعدين نعملوا في ال précommande، وان شاء الله نهار الاحد بيصير lancement officiel نتاع المريول ان شاء الله، في ال présentation نتاعو تصير في réunion نهار الاحد ان شاء الله si tout va bien، خاطر المريول il y aura shooting نهار الجمعه، وخونا عصام بالطيب يعطيه الصحة باش يحضر هذا الكل. donc برشا خدمة قاعدين au fur et à mesure مع الخدمة نحسنوا نسمعوكم. برشا زاد فما طلب قالوا نحبوا نعطيو don فلوس، OK باش نعملوا lien تنزل عليه تنجم تعطي 10000، 20000، 30000، 50000، 100000، 150، 200، 300، 400، 500 تختار. فما ناس قال لك نحب نعمل don، ما نحبش ناخذ les abonnements ولا on respecte، نعطيو toutes les possibilités للعباد. زاد فما قال لك نحب نشوفوا اسامي نتاع بال détail، donc تنزل على gradin تلقى اسامي gradin، تنزل على شنو تلقى اسامي شنو، تنزل على virage تلقى اسامي virage. وكان واحد خذا مثلا واحدة gradin، واحدة شنو، واحدة virage، يكليك باش يلقى اسمه في كل بلاصة par rapport à ça. ونحب نذكر اللي فما زاد une case وقت التسجيل en ligne تحط، كي فما ناس si tu la coches اسمك ما يظهرش العموم ما يظهر عنا. donc بس ساعات معناها il faut pas la cocher كان انت تحب اسمك ما يظهرش. donc في الاخير l'Étoile انت l'ADN وانت l'ADN انت l'ADN، وربي معنا الناس الكل. واني ماشي الجربه توا، كان فما étoiliste في جربه خلينا en profite، اني تمشي اليوم روحنا السبت. Donc فرصة في جربه، حبيت نجم الساحلي في جربه، عندي خدمة في جربه، على ذمتكم نجم نتلاقى معاكم، نشوفكم avec grand plaisir. وبالعكس بالكش نعملوا 50 abonnements في جربه، الله اعلم، mais j'ai confiance نجم نعملوهم في جربه ولا حتى في جرجيس. متاكد فما 50 étoiliste في جربه، donc ماذا بيا كان اي étoiliste في جربه يتصل بيا ونجم نتلاقى معاكم. هيا l'Étoile انت l'ADN، l'Étoile اللي تعيش بجمهورها وجمهورها يرجعها بلاصتها.